عمو هي الجبنة سعرها 100 ليرة. تفضل عمو. تفضل عمو. السلام عليكم. وعليكم السلام. امشي. تفضل اخوي. شو هاد؟ بسكوتة. من وين جبتها؟ هلا وقت كنا بالماركت اخذتهم. وقت كنا بالماركت ليش ما قلت لي عليهم مشان ادفع حقهم؟ اخوي انت وقت كنت بتشتري جبنة انا سرقتهم. سرقتهم؟ ايه سرقتهم، وصاحب الماركت ما شافني. يعني اذا صاحب الماركت ما شافك، الله الله ما شافك؟ ايه عادي اخوي، هي بسكوتة، ايش يعني حرام؟ ايه اكيد حرام. اليوم اخذت بسكويتة بكره بتاخذ شيء اكثر، بعدين ايدك بتتعود على الحرام، ما بصير شيء مو الك، ما بصير تاخده، حرام حرام السرقة يا اخوي. من هلا عم بقول لك اياها، من انت وصغير لازم تتعلم، بكره بس تكبر بتاخذ شيء اكثر. ها ما بصير، حرام. اعطيني هدول البسكويت اروح لعند الزلمة ادفع حقهم، بعدين كلهم بالحلال، لا تاكلهم بالحرام. اعطيني، رايح ادفع حقهم واجي. تمام. عمو هدول شو حقهم؟ حقهم 25 ليرة. عمو لا تواخذنا، قبل شوي لما كنت عم باخذ من عندك جبنة، اخوي اخذ هدول وانا ما كنت منتبه، لما رحت على البيت قال لي لا تواخذنا عمو، هي 25. يا عادي عمو ولا يهمك، شغلة عادية، واحد بنسى، ما في مشكلة. تفضل كل صحة وهنا. أخوي حبيبي أنت، من هون ورايح هذا الشيء ما عاد بدي ينعاد، تمام؟ أي شيء بدك من هون ورايح، إيش ما بدك تعال اطلب مني أنا بجيب لك. الحرام إلا الحرام يا أخوي، لا تسرق، تمام؟ إيش ما بدك تعال اطلب مني أنا بجيب لك، بس لا تسرق. هي أكلتها بالحلال ما أكلتها بالحرام، لو أكلتها بالحرام كان لك حساب عظيم عند رب العالمين. تمام أخوي؟ تفضل. ماشي أخوي، ماشي، الله خليلي إياك.